مساء النور عليكم ايتماتنا غوكس نتما زيرت ولا برانت ما زيرت اللي تكون واعد يعني التظريم ديال الفيديو يعني اللي نتاني تايا ايتماتنا اللي ظن بعض الخروقات اللي تظهر المدرسه الجماعاتيه ترصوات امام الدائره التفريد الاقليمي تيزنيت اللي هما توزعت بعض المحافظ اللي هما عدد ديال المحافظ 101 اللي فلاس تشرفني يعني السلطه المحليه وبعض الاخوان اللي هو نائب رئيس جماعه ترصوات، عضو الثاني عضو الثالث كذلك يعني الشيخ القبيله مدير المؤسسه وبعض الاخوان كذلك اللي هما هاد الناس هادو اللي تشرفوا على هاد على توزيع هاد المحافظ هادو اللي هما توزعوا على القسم التحضيري الثاني الثالث الرابع الخامس السادس يعني 6 الاقسام. شافوا عليهم هاد الاخوان التوزيع ديال هاد المحافظ اللي هما المحافظ بالمجان لهاد التلاميذ او التلميذات، ومع ذلك توزعوا في التاريخ 7/9/2017. مع ذلك خرجوا هاد الاخوان هادو اللي شافوا هاد المحافظ هذا التوزيع ديالهم، تقلعوا المحافظ لهاد التلاميذ، تقلعوا لهم ما داوهمش معاهم، تحيدوا لهم من مدير مؤسسه. الغد ليه فاش مشاو التلاميذ او التلميذات يعني ياخذوا المحافظ ديالهم قال لهم 20 درهم، ديال هذا 20 درهم الله اعلم، وتيتقطع لهم واحد البن اللي هو بن ما عندها كاع علاقه بالدوله، اللي هو هذا بن يعني ورقه الاجال مكتوبه فيها 20 درهم. الانخراط في الجمعيه الرياضه هو انخراط في جمعيه الرياضه 20 درهم، والتاريخ هاد التوزيع فيه بالتاريخ 7/9/2017، وهذا البون فيه 10/7/2017. هذا بون قانوني، هذا ديال التسجيل ديال التلميذ او التلميذه في التسجيل ديال الدراسه. اذا كانت هاد جمعيه الرياضه فاش كيخلصوا هاد الناس هاد 20 درهم في هاد البون اللي هو لا علاقه بالدوله، كاينه جمعيه الرياضه المدرسيه هنا ها هي مالها ما دار ديك 20 درهم هنايا اللي هي في هاد البون اللي هو ديال التسجيل اللي هو قانوني، هذا قانوني مالها ما دار. كون كانت جمعيه الرياضه في هذه المؤسسه مالها ما دار 20 درهم هنا ها هي فيه غير 8 درهم على 10 هي 18 درهم لا غير. هاد البون كيتعطى مكاشي فيه السيناتور وسميه وكنيه ديال المدير، التاريخ يعني حتى هي لا علاقه 10/7/2017، وهاد المحافظ توزعوا 7/9/2017 يعني الانخراط في جمعيه الرياضه هما ماشي لا علاقه هاد البن هذا. ومع ذلك ماشي غير بن واحد، يعني عدد البن اللي هما كتشوفهم امامكم ومكاشين هما كاملين. ومع ذلك هاد البن هادو شي وحدين خداو هاد البن وخلصوا هاد 20 درهم يعني خارطين في هاد جمعيه الرياضه، شي وحدين خداو المحفظه ما كاين لا هاد البن لا 20 درهم. وكاينين يعني الاخوان عطاو الفلوس باش تا هما يعني يخلصوا بحالهم بحال الناس الاخرين اللي واخدين هاد البن، تيقول لهم لا انت يعني ما فحالكش، هذا راه فحالو انت راه ديالنا ولا هكا. شي وحدين يعني ما توصلوا بالمحفظه وما توصلوش بهاد البن ما خلصوش 20 درهم. شي وحدين خلصوا هاد 20 درهم وخداو هاد البن اللي لا علاقه مع الدوله، ومكرشي ديال الدوله وسميت المدير يعني واسم ديال المؤسسه. ومع ذلك اللي كنشوف انا اللي هو هاد الخروقات تشوفهم هذا التاريخ اللي هو 10/7/2017، يعني هاد البن هذا يعني هاد المحافظ هادو تعمر لهم البن ديالهم شهر 7. كنظن باقي الدراري تيقراو يمكن في هاد التاريخ ديال 7، ولكن هاد المحافظ هادو توزعوا في الشهر في نهار 7/9/2017. توزعوا هاد المحافظ توزعوا في 7/9/2017، وهاد البن تعطى في 10/7/2017. هاد الخروقات اللي كتشوف هاد المدرسه جماعاتيه ترصوات امام دائره الاقليم الزنيج. وكاين خروقات اخرين داخل المطعم اللي هما عباد الله بنانه وحده كيقسموها 4 الدراري 4 تلاميذ او تلميذات، بنانه وحده كيقسموها. وبعض الخروقات اخرين يعني في الاكل وغير ذلك اللي هما هاد الناس هادو اللي كيشوفوا هاد الابناء ديالهم هاد الخروقات اللي هما دوار ترصوات ازمور او بدال اخرازن ايموغادير ازريخس اولا تالكانونت اغرسيف اي داود او غديش تغررط. هاد الاخوان كلهم راه شي وحدين خلصوا هاد 20 درهم، شي وحدين ما خلصوهاش بسميت الجمعيه باسم انخراط جمعيه الرياضه. جمعيه الرياضه ما كاينش عباد الله، كون كانت غدار هنا ها هي فين مكتوبه وما دارش الانخراط ديالها هنا ما كاينش 20 درهم.
يعني هذا بون ديال الدولة، هذا قانوني ديال تسجيل التلميذ أو يعني الدراسة، هذا لا علاقة بالدولة، يعني بون ورقة الأجل لا علاقة. وأنا شخصيا مشيت عند السيد المندوب الإقليمي تيزنيت، عاودت ليه مشكل، هاد الدلائل اللي ديتي معايا هكا خليت لي فوتوكوبي، صيفط اللجنة نهار الخميس، يعني اللي هما 5 أشخاص من حتى في يعني في الأمور ديالهم من الساعة 9 الصباح حتى ل 5 العشية، ولكن مع حد الآن مازال ما توصلنا حتى شي حل. هاد الناس هادو اللي هما آباء وأمهات أولياء التلاميذ كيتمناو يعني هاد السيد مبقاش صالح لنا في هاد المنطقة. أنا شخصيا كابن دوار ابن المنطقة اللي هو دوار ترسوات، أنا شخصيا رسالة كنوجهها يعني المسؤول الأول اللي هو ابن المنطقة السيد محمد حصاد وزير التعليم، بكل احتراماتي التدخل العاجل يعطي التعليمات للمسؤولين يفتحوا التحقيق في هذه الخروقات اللي كتشوف المدرسة الجامعاتية ترسوات أمانوس. عدة خروقات، منهم المطعم، منهم أستاذة عندها السكنة ديالها هنا يعني خارج أسوار المدرسة تابعة للدولة، كتجي في جوهرة في الصباح، كتجي في الكار من تيزنيت لهنا، كتمشي عاوتاني في الكار، يعني ديما ضايعة ساعتين في الصباح، اللي هي يعني بلا ما نذكر الاسم ديالها اللي هما يعني القسم الثاني، كتمشي في جوهرة كتجي عاوتاني في الكار عاوتاني كذلك في الصباح وفي العشية، يعني ديما ساعتين مشات في الصباح. وبعض الخروقات اخرين كنوجه هاد الرسالة للمسؤولين يفتحوا التحقيق عاجلا في هاد الخروقات اللي كتشوف في المدرسة الجامعاتية ترسوات. الاخوان كنتمناو وكنطلب منكم تبارطاجيو هذا الشريط فيديو هذا اللي هما هاد الخروقات اللي كيشوف هاد الناس هادو اللي هما كتحرموا هاد الاخوان، هاد يعني هاد الابرياء اللي هما التلاميذ التلميذات المدرسه الجامعيه ديال ترسوات اللي كيتحرموا من الحفاظه توزعت بالمجان وكيشيروها ب 20 درهم عباد الله، وبسميت الخيرات الجمعيات الرياضه وما كايناش. تحياتي لكم رشيد مراش، السلام عليكم.